أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا
سيقولون 3 رابعهم كلبهم ويقولون 5 سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون 7 وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائما ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا
فلن تستطيع له طلبا وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرض على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليضحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا
لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغي فارتد على آثارهما قصصا فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجد فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين إن
إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكنني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا آمنت بالله صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد. Respected viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Of the many different stages of the day of Qiyamah, one of the most unique ones which reflects the status given to our beloved Habib Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam is the whole episode of Shafa'ah. In short, Allah subhanahu wa ta'ala will allow Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam to lighten the punishment of those Muslims who unfortunately committed grave sins in their lifetime, to take out people who were destined for the fire of hell. This will happen with the permission of Allah subhanahu wa ta'ala, and it will save the believers, it will save the ummatis of Sayyidina Muhammad alayhi salatu wasalam on that day. May Allah subhanahu wa ta'ala enable us all to benefit from the shafa'ah of our Master sallallahu alayhi wa sallam. However, it is clear from the sayings of our Messenger, peace be upon him, that it is not only his shafa'ah that will bring benefit on that day. The ulama ikram will perform shafa'ah. The martyrs, the shuhada ikram will perform shafa'ah. And very briefly, I would like to share with you a beautiful hadith sharif in which, subhanallah, we are told that it is not just beings that will perform shafa'ah, that it is certain objects as well. And in this particular hadith, Sayyiduna Rasulullah alayhi salatu wasalam said that on that day, fasting and the Quran will perform shafa'ah for a believer. Our Master, peace be upon him, said, As-siyam wal Quran yashfa'ani lil abdi yawm al-qiyamah. That fasting and the Quran will perform shafa'ah, will give help for a believer on the day of judgment. Yaqulu siyam,
أي رب منعته الطعام والشهوات بالنهار فشفعني فيه. And on that day, subhanallah, fasting will speak up in your favor. And it will say to Allah subhanahu wa ta'ala that, Ya Allah, in the previous world, I stopped this person from eating during the day. I stopped this person from fulfilling his desires. So please, Ya Allah, accept my shafa'ah on behalf of this servant on this particular day. And Allah will accept that shafa'ah. And then in a very similar manner, the Quran will speak up and will say that mana'tuhu an-nawm bil-layl fashaffi'ni fi. That Ya Rab, this particular individual in the previous world, in the month of Ramadan, he was reciting your beautiful kalam by night. He was denying sleep because of his love for your word, for the recitation of the Holy Quran. So please, Ya Allah, accept my shafa'ah I am performing on behalf of this servant of yours, that you fulfill his needs and you forgive his sins on this day. And Allah again will forgive that person as a result of the recitation of the Holy Quran. So these acts that we are performing during this month, the recitation of the Holy Quran in abundance, the hunger and thirst we are going through to please Allah subhanahu wa ta'ala. Keep reminding yourself what you are doing. You are preparing yourself in the best possible manner for the day of Qiyamah. That you are investing in the future. You are investing in a time and you are investing in an action which certainly will pay dividends for you. May Allah subhanahu wa ta'ala accept our fasting during this blessed month. May Allah subhanahu wa ta'ala accept our recitation in this beautiful month. Ameen. Wa ma alayna illa al-balagul mubin. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة: صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. رواه Muslim. Respected viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Very briefly, I would like to share with you the explanation of the beautiful Hadith Sharif which I had the honor of reciting in front of you, which Imam Muslim has reported in his Sahih, in which we are told about the beauty of receiving rewards even after a person has passed away. In the Hadith Sharif I had the honor of reciting in front of you, it's narrated by Hazrat Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, that the beloved Prophet sallallahu alaihi wasallam says that when a person passes away, then the rewards for his actions stops, kat jata hai, apart from three things, that their reward continues even after a person passes away. Inshallah, I will go through these in more detail. But number one, the reward of sadaqah jariyah. Number two, the reward of that knowledge from which people benefit. And number three is a pious child who makes dua for that person who has passed away. Now we need to understand that when a person is alive, he is able to engage in many different types of a'mal and pious actions, and for those actions he is rewarded accordingly. But when this same person passes away, this cycle of earning reward for his or her action stops, apart from the three things I've just mentioned to you from the hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. These are the three very fortunate type of people that even after they pass away, they are still receiving the reward for their actions even in their grave. The first type of person is that person who during their lifetime did some form of sadaqah jariyah, continuous sadaqah, that even though this person is in their grave and not doing any type of action at all, yet in his book of deeds the angels are writing rewards for him for the sadaqah jariyah that he did in the dunya. What is sadaqah jariyah? Now,
there can be many different forms and types of sadaqah jariyah. Building a masjid, building masajid, or contributing to the building of a masjid or a madrasa, an Islamic school, or giving something which you may have in your possession, such as a book or a Quran, and placing it in the masjid or madrasa. Now, until this masjid or madrasa is there, this person will continue to accumulate the rewards even in his grave. The people who come to this masjid or madrasa or pray, they will for sure receive the reward for their actions, but so will this person in the grave for every moment that someone spends in that masjid which he helped and he contributed to build. The children who study in that madrasa, until they are studying, the person in the grave will continue to receive the rewards for contributing to build this madrasa. If a person has contributed to building a water well, for example, in a foreign country, as we do nowadays, especially in the subcontinent, many of our brothers, they send money, and with that zakat, with that contribution, certain things are built, such as water wells. Now, until people retrieve water from that water well, until people will continue to do wudu, and from that wudu they will read the Quran, recite salah, the person in the grave will continue to receive the reward for his action, for his donation to help that build that water well in the first place. This is sadaqah jariyah. Similarly, for every good action which that person who has passed away must have done in the dunya, and it benefits someone or something like a masjid or a madrasa, until people receive the benefit from it, the passed away person will continue to benefit from the rewards, and the angels will continue writing until the day of Qiyamah if needed. This is the first type of person who will continue to receive the reward even after he has passed away. The second person who the Prophet ﷺ has mentioned who will continue to receive rewards even when he is in his grave is that person from whom the ummah of the Prophet ﷺ has taken benefit. For example, someone has written a beneficial book, or the passed away person has some pious students who are spreading the knowledge that was taught to them from that person who passed away, from their teacher. Yeah? And so until people read these books that were written by this person who has passed away, or until people take benefit from the students of this teacher who has passed away, then this teacher in the grave will continue to receive the rewards until this silsila, it continues. This is the second type of person. The third type of person about whom the Prophet ﷺ has mentioned who will continue to receive rewards even when he is in his grave is that person who has left behind pious children who have been brought up well, who will do the isal thawab for their mother or father when they pass away. This is the third type of person who the Prophet ﷺ has mentioned, whose book of deeds will continue to accumulate the good deeds. Why? Why? Because of the pious children he or she has left behind. We make dua that Allah subhanahu wa ta'ala to grant us ease in this blessed month, to shower us with his mercy and blessings, and to allow us to benefit as much as possible, and to those less fortunate than ourselves, for them to be able to spend this month in peace and tranquility. Oh Allah subhanahu wa ta'ala, keep us all safe from calamities and illnesses, and to those who have passed away, grant them maghfirah and grant them the highest of maqams in Jannatul Firdaus. And Allah subhanahu wa ta'ala give us tawfiq to do as much as we can to help the ummah of the beloved messenger sallallahu alayhi wa sallam. آمين يا رب العالمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. सबा मुस्तफ़ा से कह देना गम के मारे सलाम कह
کہہ دینا غم کے مارے سلام کہتے ہیں یاد کرتے ہیں تم کو شام و سحر دل ہمارے سلام کہتے ہیں یاد کرتے ہیں تم کو شام و سحر دل ہمارے سلام کہتے ہیں اللہ اللہ حضور کی باتیں مرحبا رنگ و نور کی راتیں اللہ اللہ حضور کی باتیں مرحبا رنگ و نور کی راتیں چاند جن کی بلائیں لیتا ہے چاند جن کی بلائیں لیتا ہے اور تارے سلام کہتے ہیں اے صبا مصطفیٰ سے کہہ دینا غم کے مارے سلام کہتے ہیں یاد کرتے ہیں تم کو شام و سحر دل ہمارے سلام کہتے ہیں جب محمد کا نام آتا ہے رحمتوں کا پیام آتا ہے لب ہمارے درود پڑھتے ہیں لب ہمارے درود پڑھتے ہیں دل ہمارے سلام کہتے ہیں اے صبا مصطفیٰ سے کہہ دینا غم کے مارے سلام کہتے ہیں یاد کرتے ہیں تم کو شام و سحر دل ہمارے سلام کہتے ہیں زائر طیبہ تو مدینے میں پیارے آقا سے اتنا کہہ دینا زائر طیبہ تو مدینے میں پیارے آقا سے اتنا کہہ دینا آپ کی گرد راہ کو آقا آپ کی گرد راہ کو آقا غم کے مارے سلام کہتے ہیں اے صبا مصطفیٰ سے کہہ دینا
غم کے مارے سلام کہتے ہیں، یاد کرتے ہیں تم کو شام و سحر، دل ہمارے سلام کہتے ہیں۔